أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا النهاردة صفة جديدة من صفات سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، وهي صفة الشعر. كيف كان شعر النبي صلى الله عليه وسلم؟ الروايات اللي معانا النهاردة هتوضح لنا صفة شعره صلى الله عليه وسلم. تعالوا نقرأ الروايات دي. الرواية الأولى معانا عن سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه قال أن شعر النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن بالجعد القطط ولا بالسبط. يعني ايه الكلام ده؟ ايه هي كلمة الجعد والقطط والسبط؟ الجعد اللي هو الشعر المتلوي والمنكسر، والشعر اللي هو شديد الجعودة وشديد الانقباض والتثني والالتواء، اللي هو أسوأ أنواع الشعر. طب يعني ايه كلمة القطط؟ القطط اللي هو أسوأ حاجة في النوع ده. فسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن شعره كذلك، لم يكن شعره مليء بالالتواءات والانقباضات والتثني، ما كانش فيه أي نوع من الأنواع دي، ولا بالسبط اللي هو الشعر اللي عامل زي الخيط الحرير، اللي هو مسترسل، اللي هو واقف كده، الشعر اللي هو ما فيهوش أي انكسارات. فسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن هكذا ولا كذلك، ما كانش فيه أي صفة من الاثنين دول في شعره صلى الله عليه وسلم. طب شعره كان عامل إزاي؟ تعالوا نعرف الروايات اللي بعد كده. سيدنا البراء بن عازب يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا. احنا اتكلمنا على كلمة مربوعة دي في صفة الطول قبل كده، وقلنا ان هي معناها متوسط الطول، ووضحنا الكلام ده كويس جدا. ولكن دلوقتي في كلمة رجلا، رجلا أي شعره صلى الله عليه وسلم موصوف بالرجولة، وهو التكسر القليل، فتبقى رجلا يعني شعر فيه شوية من التكسر، فهو بين الشعر المسترسل والشعر اللي هو شديد الجعودة، هو حاجة بين الاثنين دي، لا كان مسترسل بدون أي تكثر ولا كان مليء بالتكثرات، فهو كان مسترسل فيه بعض التكسرات. هكذا كان شعره صلى الله عليه وسلم. وفي رواية لسيدنا البراء بن عازب يقول فيها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان شعر رأسه عظيم الجمة إلى شحمتي أذنيه. عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه يعني شعر النبي صلى الله عليه وسلم كان يسقط إلى المنكبين، كان يتجاوز شحمتي الأذن ويصل إلى المنكبين. هكذا كان شعر رأس النبي صلى الله عليه وسلم. طيب هل كان في شعر في باقي جسد النبي صلى الله عليه وسلم؟ سيدنا علي بن أبي طالب يقول لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أجرد ذو مسربة. أجرد يعني أغلب بدنه لا شعر عليه، معظم جسمه ما عليهوش شعر. وذو مسربة، المسربة دي خط دقيق من السرة إلى أعالي الصدر من الشعر، ده كان موجود عند النبي صلى الله عليه وسلم، كان عنده خط دقيق من الشعر ينبت من السرة إلى أعلى الصدر. طيب هل كان سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده شعر لونه أبيض، يعني كان عنده شيب، ولا كان شعره أسود؟ يقول سيدنا أنس رضي الله عنه في روايات له أن النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في رواية لسيدنا أنس لم يكن عنده إلا 14 شعرة بيضاء. النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده 14 شعرة بس بيضة في جميع شعره، في رأسه ولحيته صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أخرى لسيدنا أنس رضي الله عنه يقول أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده 17 شعرة أو 18 شعرة بيضاء، كان عنده يا 17 يا 18 شعرة في رأسه ولحيته، ده كان كل الشعر. لذلك حسم الموقف وقال في رواية له: وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. يعني سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كل الشعر الشيب اللي عنده، الشعر الأبيض اللي عنده، لم يتجاوز 20 شعرة بيضاء. فهكذا كانت صفة الشعر عند النبي صلى الله عليه وسلم. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة. أشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله. لا تنسونا من صالح دعائكم، ودمتم في رعاية الله.